بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: التمتع بالباذنجان ولمس عورة الرجل للرجل وعورة المرأة للمرأة حلال والاجتهاد المنجس. تقبل الله خالص الأعمال. الشباب الذين وعدتهم بالحديث عن الزواج إن شاء الله ما ناسي ورأيت الجدول، ولكن أحذر الأخبارية من الزواج حتى تسمعوا مني كلاما يرضي الله ورسوله إن شاء الله وآل بيته. السيد الخوئي في سؤال معروف: هل يجوز لمس العورة من وراء الثياب؟ هل يجوز لمس العورة من وراء الثياب من الرجل لعورة رجل آخر ومن المرأة لعورة أخرى لمجرد اللعب والمزاح مع فرض عدم إثارة الشهوة؟ الجواب: لا يحرم في الفرض والله العالم. أنصح الأخبارية بتجنب الحوار في الفقه. الفقه معقد ولا تستطيع أن تتعلم الفقه إلا بمعلم، ما تقدر حتى لو تحفظ كل الأحاديث. العقائد تختلف كثيرا عن الفقه، فتجنبوا الحوار في الفقه وركزوا في العقائد وتعلموا الفقه، لكن لا تحاوروا. الناصبي يعير الشيعي بهذه الفتوى ويعير الأصولي. الأصولي وأقصد المنهج والناصبي كعملية لواط بين شخصين، أجلكم الله وأجل الله السامعين. شخص يلوط بشخص، وبعد ما ينتهي من ذلك الفجور يجعل الملوط يكون لائطا، فيكون الآخر يلوط بالآخر. بعد ما ينتهي كل شيء يقول أحدهم للآخر: اسكت، أنت مو شريف. هم اثنيناتهم واحد لايط بالآخر. نفس القضية. سألني أحد الأخبارية في حوار مع معمم أصولي أجلكم الله، فالمعمم قايل له: اعطيني الدليل على أن فتوى الخوئي المنجسة حرام، يعني اعطيني دليل يعارض فتوى الخوئي. ماكو دليل. فأحرج الأخباري تقريبا. فأنت بس تصور عندما مرات أقول لك مدى صدقي، بالمناسبة مدى صدقي. تعرفون شباب، إذا أقول كلمة غلط، كلمة واحدة إذا تطلع مني خطأ، الأخبارية يقلبون الدنيا علي. وهذا يدل على أنني أمضي على المنهج الصحيح وما أقول إلا صدقا. أشكر الأخ شاق يتمنى وجهني، قلت أنه لا توجد في الروايات الشيعية لفظة العصائب. 50 أخباري وكان أولهم شاق يتمنى دزوا لي: لا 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 شيخنا موجودة. دقيت لهم تحية رأسا، قلت لهم: أنا أعتذر شباب، ترى
نزلت أصحح موقفي. هذا شيء يدل على أنه أنت الكلمة من تقولها أكو ناس وراك مفتحة وتبحث عن الحقيقة. فكلمة إذا أقول يرسلوا لي ما أبين لهم إياها، أو ما عندي، مو أصول يعني. أنني أصدق مع الله أولا، ومع نفسي ثانيا، ومع الناس ثالثا. ماكو مراوغة. شنو السبب؟ أنا ليش أقول هذا؟ فقط من تقول شنو قوة الدليل؟ مثلا أنت عندك حوار 20 ثانية أو 30 ثانية أو دقيقة تنهي الموضوع. مثلا هذا المعمم يقول لا ماكو اللي يدافعون عن فتوى الخوئي. فقط قل له عرف لي الفحش، هي انتهت. بس يعرف انتهت، ينتهي الحوار. الناصبي مثال آخر على قوة الدليل عندك. أولا أنت ما المفروض تلزم بالخوئي. الأصولي ملتزم بالخوئي لأن أصولي، فيكون ملزم بكل ما يقوله، وهو عين الانحراف طبعا. شوف قوة الدليل. فقد افرض ما قال لي ناصبي شوف الخوئي يجوز عورة الرجل للرجل من هالكلام، ولا افضل من التمتع بالباذنجان؟ افضل. شوف، ما يقدر الاصولي يطرق راسه خجلا، والناصبي يطرق راسه خجلا، ما يقدر يحكي، ما يتحدث. شوفوا الناصبة ماذا يقولون؟ ابن حزم يروي عن الحسن البصري، وهو يأيده ابن حزم في جزء 11 صفحة 390 طبعة دار الفكر. يقول أنه كان لا يرى بأسا بالمرأة أن تدخل شيئا تريد الستر تستغني به عن الزنا. يقول وقال آخرون وهو حرام ولا حد فيه وفيه التعزير. ماكو. اسمع، هذا اللي قال ما لا بأس به، لأن هي أقوال. يعني شنو تدخل شيئا كالذكر؟ أنا ذكرت أكثر من 14 فقيه ناصبي، يعني تنكر لك واحد، تنكر اثنين، في عدة حلقات. أي شيء كالقضيب لأن هذه المرأة بممارسة بكثر هاي الأمور ووفق هاي الفتوى تقوم بعد ما تطفئ نارها إلا بالباذنجان أجلكم الله. فهذه مدرسة واحدة، مدرسة واحدة أجلكم الله وأجل الله السامعين. تف على هيك مدرسة قذرة. مدرسة الخوئي والناصبي مدرسة واحدة. فمن العار أن يحتج الناصبي على الأصولي بالخوئي وهو عنده قضيب صناعي وجواز الاستمناء والقضيب الصناعي. يقول في الإنصاف المرداوي جزء 10 صفحة 252 الطبعة الأولى، يقول لك الاستمناء لا يباح إلا عند الضرورة. انتبه. إلى أن يقول ونص عليه أحمد وقدمه في القاعدة 12 بعد الماء، وقال ابن عقيل في مرداء الاستمناء أحب إلي من نكاح الأمة. الله يطيح حظك، الاستمناء أحب عنده. يقول الثانية حكم المرأة في ذلك حكم رجل، فتستعمل شيئا مثل الذكر، مثلا باذنجانة، قضيب صناعي تشتري، عند الخوف من الزنا، وهذا الصحيح. يعني شنو؟ يعني تتمتع بالقضيب الصناعي. زين أنتم أخبارية، شوف هذا يوثق كلامي في داخلك. كلمة قلت غلط خطأ، قلت ماكو في روايات شرعية عصائب، قلبوا الدنيا علي الأخبارية. الآن أنت تفكر
بالله عليك مو مدرسة واحدة، جالسون في رحلة واحدة الخوئي والناصبة، مدرسة واحدة الأصولي، منهج الأصولي. أرجع إلى قضية الخوئي، طبعا طويلة، فيجوزون التمتع أي شيء مثل الذكر، باذنجان، قضيب، كل شيء وهو الصحيح عنده. فالأصولي بأي حق، فالناصبي بأي حق يحتج على الأصولي بعورة الرجل من وراء الثياب وما عنده وين من بلاء؟ هي المدرسة واحدة أخبارية. أما بالنسبة إلى فتوى، والله مع الأسف أقول فتوى، هذول الأصوليون، خلوني أنقش هذا وأقول لك على قصة حصلت معي. أولا فقط قل له عرف لي الفحش فقط. الفحش هو الخروج عن الحد المتعارف بصورة عامة. فحش اكو تفصيلات واضحة. فحش لمس عورة الرجل للرجل من وراء الثياب، وعورة المرأة للمرأة وراء الثياب، مو فحش؟ خروج عن الحد المتعارف. والحديث يقول إن الله يبغض الفاحش المتفحش. كل كثير جاوز حده هو فحش. فكيف هذا مو حرام؟ في وسائل الشيعة باب كامل شو يقول؟ باب استحباب المزاح والضحك من غير إكثار ولا فحش. انتبه. فكيف أنت تضرب عورة رجل من وراء الثياب، أو هو لمس، همينة مو ضرب، لمس عورة رجل لرجل من وراء الثياب، أو مرأة لمرأة من وراء الثياب بدون شهوة، مو حرام؟ شنو هالكلاوات هذه؟ سبحان الله. دولة هذا هو الانحراف. باوع الحديث شو يقول؟ يقول إن أصاب فلا يؤجر. خابروا أي مكتب مال من ذول المراجع يسموهم، خابروا، قل له شنو حكم أي مسألة نطيش، تدري شو يجاوبك؟ أول كلمة: والله رأي السيد في المسألة كذا بالعباس. رأي. إذا أكو مخازي في هذا الكون فهو الاجتهاد والتقليد. هذا قدامك يجتهد وهو أصل القضية محرمة. هو أنت بس اسأل شنو تعريف الفحش. الأصولي مراوغ، ولكن هي الحقيقة هذه. فماكو داعي الناصبي يحتج أنه عندك والخوئي وما غير الخوئي، وهو عنده بعد ما أعظم من ذلك. والأصولي كذلك، لأن أنتم في الهوى سوا، منهج وسخ. ولا هذه فتوى باطلة، فتوى عار، فتوى منحرفة، وأستعر أن أسميها فتوى. مو صحيح. يذكرني بموقف حصل معي، الله على ما أقول شهيد. في إحدى الدول من إحدى المطارات كنت ترانزيت، قاعد انتظر، اجى شاب امامي، يعني جلس، يعني مبين مايع، ولكن يعني لباسه كذا. فقال لي انت شرقي بالانجليزي؟ قلت له اي. قال لي تحكي عربي؟ قلت له اي. قمنا نتحدث. شمرته مايع من يحكي. على كل، فاثناء الكلام قلت له انت متزوج؟ فاجئني. ايش تتوقعون ايش قال؟
فسألته طبيعي ما أشخص منين. قلت له أنت متزوج؟ قال لي أنا من المثليين. قلت له ما شاء الله ما شاء الله، أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا. فتصافحنا في مال الله في مال الله. شاهد كلامي الواقع الصراع بين الأصولي والناصبي هو هذا، لأنهم كلاهما ينشأ من منشأ واحد، منشأ فاسد، منشأ منحرف، مدرسة واحدة ومنهج واحد. هذا يجتهد بجواز لمس العورة بدون شهوة، وهذا يجتهد أن يدخل القضيب كله. مدرسة واحدة. عرفتم ليش أنا أتأذى؟ أتأذى لأن هم يسمون إحنا ضالين، وهم اللي براسهم خير. أخذ هيجي وساخة. فأخبارية منهج السيد الخوئي، وفي هذه يعني هذه المقولة للخوئي أجلكم الله وجل الله السامعين، تف على هيك كلام وسخ. عملا بالحديث أقول تف. هذه وساخة، هذه فتوى ناصبية هذه. فهذا المعمم الذي احتج على الأخبار يريد دليل. قل له عرف لي الفحش. لوتي أعرفك، لا دين لا ديانة، أعرفك ولكن عرف لي الفحش. إذا مو الفحش هو الخروج عن الحد، وإذا لمس العورة مو خروج عن الحد، شو اسميه؟ شو اسميه هذا؟ وهو عين الانحراف. ارجعوا إلى باب في وسائل الشيعة، باب استحباب المزاح والضحك من غير إكثار ولا فحش. خلي أروي لك الرواية. في في حديث عن معمر بن خلاد قال: سألت أبا الحسن عليه السلام فقلت: جعلت فداك، الرجل يكون مع القوم فيجري بينهم كلام يمزحون ويضحكون، فقال: لا بأس ما لم يكن. شوف هاي ما لم يكن شنو؟ يقول: فظننت أنه عني الفحش، وظن صحيح إلى آخر الحديث. ما لم يكن شنو؟ يعني ما لم يكن تخرج به عن الحد حتى يصدق عليك فحش. يعني أنت الآن تشوف مؤمن من المؤمنين محبس وسبحة، لازم لعورة مؤمن بالشارع، ايش تسوون انتم؟ لا احنا مو بقصد الشهوة، لا اشكال. خرب هيجي، خرب هيجي مله لك، خرب هيجي مله لك يقول لك شيخنا تقول خرب دينك، ولك خرب دينك مربع، واقصد به منهجك هذا اللي تتعبد به. مؤمن لازم عورة مؤمن، لا بأس، ماكو شهوة. لا ايش مدري كنت احنا بدون شهوة. او مرأة لازم عورة مرأة، لا بدون شهوة جائز. ويقول على لا اريد ان اسهل. واريد اعزز ثقة الناصبي والاصولي بقولي: تعرفون منو اول من يحاسبني؟ اول من يحاسبني الاخبارية. بالعباس كلمة تطلع مني غلط يقلبون الدنيا عليه. 5000 رسالة تجيني ما اقدر احكي. يجب ان اكون مستقيما في طرحي. اي اشكال في كلامي يشكلون: شيخنا هاي وضح لنا اياها، هاي كذا. ابد ما بيها. عرفتم شباب؟ اسال الله عز وجل ان يوفقنا واياكم. تعريف الفحش شرعا هو الذي يبطل هذا الكلام ويبين فساده، ولا انا ايش عندي ويا الاصوليين الا انه منهج فاسد. هاي ادلتي، تفضل جاوب يلا. عرفتوا؟ أحببت أن أقف معكم هذا الموقف. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.